اكشن. وكالعادة لازم اهنج. ده طبيعي. قصة حياتنا. طبيعي. مين الشخص اللي عمل اول ازازة حاجة ساقعة؟ لما دخلت ادور واشوف اصل الحكاية لقيت ان الحكاية جواها حكاية. اول حاجة ساقعة في التاريخ اللي عملها كان حد اسمه يوهان شويب. من اسمه نقدر نستنتج ان هو صاحب شركة شويبس، ودي حقيقة. هي اول شركة في التاريخ كانت تعمل ده، وده كان صيدلي وساعتها اخترع المية الفوارة او المياه الغازية، وده كانت عشان بتستخدم في علاج الحصوات، وكانت بتساعد في علاج الكلى، وكمان كانت بتساعد في علاج عسر الهضم، وكانت بتسهل الهضم. وكانت مكونات المشروب في الوقت ده عبارة عن مية وثاني اكسيد الكربون المسال. طبعا مكونات غريبة جدا ان هي تكون حاجة طبية، ولكن او من وجهة نظري كده، ولكن ايه ده اللي حصل. من هنا بدأ يبيع المشروب اللي هو عمله ده في الصيدلية، وكان بيلاقي اقبال وبدأ يحط عليه فليفرز. كان في جنيف في سويسرا سنة 1783، وبعديها هو خد شركته وراح لندن لان ساعتها كان السوق المفتوح موجود اكتر. وبعدها الناس تسكت، لا يطلع صيدلي تاني اسمه خوان فيوروفانتي ويعمل مشروب غازي جديد، ولكن المرة دي هو بدأوا من الإكوادور، والكلام ده كان سنة 1878. بعديها تيجي شركة تالتة أو شخص تالت برضو صيدلي عمل مشروب اسمه موكسي، يعني وأنا بقول اسمه صح، وده ساعتها كان في أمريكا، والحمد لله ربنا وفقه والمشروب ما جابش نتائج وفترة وفشل وقفل، فده ما بقالوش وجود في الدنيا يعني. بعد كده يظهر دكتور بيبر، والكلام ده كان في امريكا سنة 1885، وساعتها هو عمل برضو مشروب فوار، والموضوع لقى قبول معاه، خاصة ان هو كان عامل اكتر من 23 نكهة الناس تبتدي ان هي تستخدمها. وقعدت بقى السنين ماشية، طول السنين اللي فاتت دي الناس دي عمالة تنافس بعض في حاجة ساقعة بتتباع في الصيدلية. يعني الموضوع ده عامل لي مفاجأة كبيرة بصراحة. المهم في نفس السنة يظهر دكتور جون بريمبتون، وهو برضو كان صيدلي، ويقرر ان هو يعمل مشروب جديد، ولكن المرة دي المشروب مختلف. كل اللي فاتوا كانوا بيعملوا المشروب ده عشان السبب اللي قلناه في الاول، ان هو عشان راحة المعدة والكلى. لكن جون بريمبتون جه وقرر ان هو يعمل مشروب كوكاكولا كبديل للمورفين. يعني بص موضوع راح في داهية. طيب ازاي كبديل للمورفين؟ اول مكون اتكون من كوكاكولا كان او اول مشروب عمله كان عبارة عن نبيذ نبات الكوكا مع الكوكايين. متخيلين الميكس؟ لدرجة ان الموضوع بعد سنين بسيطة اتمنع تداول المشروب في اكتر من مقاطعة وولاية في امريكا. وفي اللحظة دي قرر ان هو عشان ما يتضرش ان هو يعمله من غير كحول، فما بقاش يعمله بنبيذ الكوكا. متخيلين المكونات المشروب عاملة ازاي؟ ومن بعدها طلعت شركة بيبسي سنة 1893 وعملت المشروب بتاعها اللي كان برضو من ضمن المكونات اللي فيه هو نبات الكوكا، ولكن من غير ما يكون نبيذ ولا حاجة، هو النبتة نفسها مع جوز الكولا. وبالمناسبة الحاجات الغريبة اللي احنا بنقولها دي، هو طلع الكوكا والكولا هما نبتتين بيتزرعوا، فالكوكاكولا طلعت بتتزرع من الاخر يعني. طيب الكلام ده ازاي؟ الكلام ده ان هو في المناطق الحارة والرطبة، واماكن زراعته منتشرة جدا في افريقيا وامريكا الجنوبية ودول شرق اسيا. اوكي، فهم بقى زمان الناس كمان كانوا بيستخدموا اوراق الكوكا دي، كانوا بياكلوها الناس ما قبل التاريخ كنوع من انواع ان هو منشط للقلب. هو مصر يحط حاجة حوار. المهم ان جت شركة بيبسي وعملت استخدمت نبات الكوكا وجوز الكولا مع جوز الطيب مع السكر، وطبعا المكون الاساسي المية ثاني اكسيد الكربون، وعملوا ميكس كده بقى مع شويه مكسبات طعم مع حبه حاجات واضافات اخرى، وطلع البيبسي بشكله الحالي
اللي احنا بنشربه. ولكن ومع ظهور شركة بيبسي والمكونات اللي بتستخدمها في مشروبها، كوكاكولا كمان كانت في نفس الوقت ده بدأت بتستخدم تقريبا نفس التكوين، ولكن كانت بتركز اكتر على استخدام نبات الكولا وجوز الكوكا، ولكن الاساسي والمكون الرئيسي كان عندهم هو نبات الكوكا وجوز الكولا. ومن هنا برضو هم فضلوا محافظين على هويتهم الاساسية ولسه اسمهم كوكاكولا. المهم هنا في الموضوع بقى ايه تأثير المكونات دي دلوقتي؟ من المؤكد ان المشروبين او اخواتهم ايا كان المكون بتاع الكوكا والكولا هم بيساعدونا ان احنا نبقى في مرحلة تركيز احسن، وده بسبب ان هم النبتتين دول غنيين بالكافيين، زائد كمان ان هم بيدوك شوية احساس بالسعادة، وده بسبب وجود السكر ومكسبات الطعم والحاجات اللي بتكون موجودة. فعشان كده احنا لسه بالنسبة لنا المشروبات دي نوعا ما بتبسطنا، ولكن يعني لو جيت تقرا في اضرارهم هتلاقيهم كتير. البوينت بقى الجامدة جدا اللي انا كنت دايما بقعد افكر فيها، هو ليه طعم الازاز مختلف عن الكنز؟ يعني ليه دي طعمها مختلف عن الكان العادي؟ لما جيت ادور برضو في الموضوع لقيت ان التجويف اللي بيبقى موجود في الازايز بيحافظ اكتر على نسبة الغاز اللي موجودة جوه، وده بيديها طعم بيديها طعم اوريجينال اكتر، وبيديها تيستي احسن. عشان كده بعد كل اللي انا حكيته لكم ده قلت بقى لما ايه نشرب الكوكاكولا. السلام عليكم. اوعى بص فرقع، اوعى فرقع. ده غالبا ده غاز الكولا ده بيطلع جوه اهو.